السلام عليكم، يوم موفق للجميع. كما وعدناكم قلنا لكم نديركم تخفيضات. les commentaires المتابعين قال لكم كل شهر اوت، شهر اوت. هاو كي دخل اوت ان شاء الله. انا بدينا من البارح العشيه، بدينا التخفيضات. نبداو بالعنوان تاعنا. العنوان تاعنا رانا في ولاية سطيف، في الدخلة تاع route سيلاق، توال ال rond-point تاع الساعه، لاصقين في station تاع l'essence. ال repère تاع الحانوت محطة الوقود بلا، station بلا، او الاخر من الناس يعرفها. انا لاصقين فيها، زوج حوانت من برا لاصقين في بعضهم، مكتوبين من فوق بال bande العريض محلات راهف للألبسة سطيف. عاونونا بشوي partage برك، نبداو ان شاء الله. هاي شوي partage البنات برك. رانا خفضنا، كاين اللي نحينا على 30، كاين اللي نحينا على 50، كاين اللي نحينا على 80، كاين اللي تحت هذوك les prix اللي تحت 100 انا نقصنا لهم، قلبناه 50، نحينا لهم 30. كاين les robes نحينا لهم، مهم 20%، 30%، 40%. كيما سلعة تركيا غالية شوي، presque راني حطيتها بصواردها، ما ديناش من فايدة، دينا فايدة قليلة مرة. عاونونا بشوي partage برك ونبداو ان شاء الله. يطلعوا هاكا سهيل، نبداو نطلعوا. عندنا كلاسيك هذا، نبداو بالسروال كلاسيك ونروح. هذا هو ب100,000، 100,000. tissu تاعو خفيف من المليح. ها هذا صناعة محلية. وشنو ال tissu تاعو؟ ترك fini، pointe à cheville بالخيط من اللور، بلاستيك يلبس فيه من 38 46. ها فيه الباش، فيه الروج، فيه ال noir، فيه ال bleu nuit، فيه ال bleu ciel، ال bleu roi، ال vert، ال rose، ال bleu roi، ال bleu ciel، وفيه ال blanc ثاني. انا زدنا جبنا ال blanc وجبنا ال blanc. انا وفرناه ب100,000، 100,000. انا جبنا هذا في رمضان وخلاص، زدنا 100,000. عندنا les jupes هذا ها 100,000، جاية évasée بالطبقات، فيها ال bleu nuit، ال bordeaux، ال rouge، ال vert، المهم كل modèle ب les couleurs. هذا تاع الكتانة بقاو بحبات برك ب100، وهذا ثاني بقاو حبات برك، ها تاع 50. ها ال rouge brique وال bleu ciel. عندنا السروال هذا تاع التركة وكان 220، انا قلبناه 180. فيه ال bleu nuit، فيه الباج، فيه ال noir، وفيه ال bleu vert. وفيه ال blanc. ها ويتفرق هنا في ال motif، كاين بالسبتة العريضة، سبتة رقيقة، سبتة. المهم هذا هو كل ب180. ها كاين هذا، كاين تاع السبتة هذا اكل ب180. فيه les tailles من 38 48، وكاين موديلات من 42 ل 52. عندنا هذا ال carré ها samouraï classique، ها tissu تاعو خشين شوية ومليح، ها واش transparent. السومه تاعو ب100,000، 100,000. نبداو ب les liquettes. ها هذه ب la gamme تاعها، فيها ال bleu ciel، اروح منها باش فيها ال blanc وفيها noir وفيها ال rose. السومه تاعها 180. عندنا تاع الكتان هذا ها 180، 180، هذه 180، 180، 180، هذا اكل ب180. عندنا هادو ثاني كانوا 220، نقصنا لهم. هذه foulard بال doublure، شنو هذه grande taille، فيها 50، 52، 54، هاي متوفرة في المحل. هذه اكل السلعة جاي وقتها، اكل تاع خريف، ها تاع سبتمبر اكتوبر، ثم منه راه وقتها. هذه ثاني هاي 180، فيها les tailles 50، 52، 54. المدام اللي ملقاش ال grande taille، رانا عندنا ال grande taille بسومه مليحة، 50، 52، 54. عاونونا باش في partage. هذه ثاني 180، 180. عندنا les gilets هادو، ها هادو هم يضلوا يحوسوا عليهم، انا وفرناهم. يتفرقوا هنا في les manches طول طوال، tissu تاعهم كتان، qualité مليحة، بارد تاع صيف، ب150. وكي تدي زوج حبات يساعدوك. عندنا الروبه هذه جديدة ها. تجي ال manche العريض بالخيط، ومنا بال volant من تحت، ومنا بالسبتة. السومة تاعها 200. هذه جديدة جبناها البارح. هذه 250. ها كانت 280، قلبناها 250. هذه فيها les couleurs بزاف وفيها les motifs. وين نروحو صوروهم؟ هذه هاي، هذه 150. هاي لا 200 لا والو، او حبات. هذه ثاني 150. ها هذه خلاصوا الالوان، شنو نزيدو نجيبو ان شاء الله، ربي ان شاء الله تتوفر بالك لنا القيامة. عندنا الموديل هذا، هذا تاع 250، انا نقصنا لهم 30، 220، 220. عندنا هذه الربع فيها الالوان، هذه ب80. ها 100 ب80 برك، ماشي 180. عندنا الروب حجاب، هذا حجاب شرعي، هذا ال tissu تاعو فرادة او سمتو مليحة تسخف. هذا كنت خيطيها باش تقام لك واحد 200 ولا عند محلات راه راهو ب150. ال tissu تاعو في البرادا. عندنا الروبة هذه، ها les tailles 40، 46، 220. des couleurs، كل موديل راني نعطيكم حبة حبة. هذه 280. ها 280 فيها ال rose وال noir وال vert. عندنا الروبة تاع الكتان، هذه taille standard، شني متلبش، taille صغيرة برك، ب80,000، 80,000. اللي عنده بنات ولا la taille صغيرة، ها ب80. عندنا الجيدي هذا تاع الفولار، ها 150، chauve-souris. هذا فيه ال blanc وال noir وال bordeaux وال vert وال rose. السومة تاعو 150 وطويلة يلبس. عندنا العباءات هذا، ها 250. هذه ثاني 250. ها 280. هذه بال ceinture، les tailles تاعها من 36 54. عندنا الحجاب هذا، ها 150. الوان واشكال، فيهم les couleurs بزاف. ها عندنا هذا، ها روح حجاب ب100,000 تقريبا، 100. هذا ثاني 100. خمار شرعي. ها خمار شرعي، حوسوا الخمار شرعي. عندنا الخمار الشرعي، ها ثلاث طبقات 200، ثلاث طبقات، طبقة زوج ثلاثة 200. ها في des couleurs. عندنا تا زوج طبقات ب170، 180، زوج طبقات ب180. وعندنا تا طبقة واحدة 150. هاي اللي كنتو ضارو تكومونتي وتجيب لنا، تجيب لنا، انا جبنا. هاي مرحبا بك. هات نزيدو نصورو لهم هادو من فوق هكذا à peu près برك. عندنا هذه روبة، هاي des côtés هادو 120، 120. هادو لي كاتات هكذا ما نقدرش نعطيكم كلش، دوك نصوركم à peu près برك. هذه فيها 50، 52، 54. tissu تاعها تجي فولار خفيف، كريب خفيف تاع صيف. السومه تاعها 220. فيها les tailles 50، 50، 50، 52، 54. هذه ثاني 220. هذه شوفوا هاي كانت 300، انا قلبناها 220. هذه grande taille، هاي تلبس حتى ل 56 ولا. عندنا تاع الكتان هذه 180. عندنا هذه كحلة وبيضه، هاي ب80,000. عندنا هذه ب180. هادو كل ب220. عندنا اللي كانت هذه تاع نوميديا، انا جبناها البارح جديدة برك، هاي فيها الالوان بزاف. السومه تاعها 200,000. هذه 200. هادو ام كانوا كل 220، ها 250. هذه grande taille 220، سيكو من 42 ل 48. عندنا les gilets هادو، ها تاع الدونتيل هادو، ها 150، كاين ب100، كاين هذا ب150. عندنا الروبه هذه هاي ب150، فولار الصفراء هاي. عندنا هادو كل les chemises، هادو كل 220. ها هادو تاع الترك، ها les tailles 40 من 38 حتى ل 46. هادو كل 220. ها عندنا الجين هذا اكل ب150. ها سروال جين، ها خيري لي تعجب. تاع 180، تاع 240، تاع 220، وكل ب 150. ها الجين هذا و affaire، ها اللي يجي مرحبا به. ها عندنا هذو ها 220، هذو كل 220. ها البارحة زارتنا مولات قناة عطر الورود السطايفية، هاي من بعد ان شاء الله هاي دير لكم فيديو. هاي زارتنا، صورت لنا الحانوت، شافت السلعة بعينيها وهضرت معكم في الفيديو. من بعد ان شاء الله هاي تطلق لكم فيديو ولا زوج. نروحو دوك ال côté دي منها. عندنا هذو ثانية ملاح، ها اللي يلبسو grande taille même affaire، هذو كلهم ب100. ها les liquettes هذو كل ب100 ألف. شوفوا ها انواع واشكال، 100 mille بر. ها راني ما حبيش نهبط السلعة ونعطيك، ما بالي نطول وانا مشيت نطول. هذو كل ب100. ها او solde صح، موش تمسخير. ها ب100 بر. هذه في حانوت اخر والله ما تشريها تحت 220، 240. هاي عندنا ب100 بر. ها 100 ألف بر. هذو كل 100 mille. ها عندنا هذو تاع 220، انا قلبناها 180. ها هذو 180. عندنا هذو ثاني ها 180. عندنا les robes هذو ها تاع الدونتيل 150، هم كانوا 180 قلبناها 150. هذو 220. هذو تاع الفولار راهم grande taille 48، 50، 52. هذو تاع الفولار ثاني affaire ب150 برك. ها مروبة فولار ب150، les tailles من 40 48. الكمية محدودة، سارعوا قبل نفاذ الكمية. اختي السلعة هذه قالت لك حجاب شرعي رانا نعتناه liquettes، عايشك نعتي قبل الدخول المدرسي. واش رانا نصوروا اختي؟ هذو كلهم تاع قبل الدخول المدرسي. نوميديا شوفي في المنشورات برك، انا حاطين تصاور تاعها البارح. عندنا هذو تاع الكتان 300، هذو 250. ها كانوا 280 قلبناها 250. ها هذو كلهم تاع كتان، هي من 42 ل 52. هذه ثاني هاي 46، 48، 50، 52 تلبس. عندنا ال côté هذا ها les chemises هذوك اللي الفوق تاع الدخول المدرسي 150، هذو كل ب180. ها ما بدلنا لهمش les prix. عندنا les liquettes هذا la laine اكل à part هذه برك 150 تاع الفولار، اكل ب180. ها تاع 250، تاع 220، اكل ب180. ها وتستاهلوا les clients تاعنا، ماهيش خسارة فيكم. اللي عينو يربحها ولا عام طويل. اي السلعة presque كل بصواردها ولا تحت صواردها. هذه راهي ب50 ألف. هذه هاي هذه بقات 38 برك. هذه اللي عندها بنات صغار ب50 ألف. هذو 180. عندنا روب حجاب هذا ثاني و affaire. ها هذا تاع الدخلة تاعو قرايه، و ال tissu تاعو شوي خشين هذا، او demi-saison تاع la saison. ها 150 اكل 150 برك. انواع واشكال و les tailles من 40 ل 50 فيه، وكاين من 40 حتى ل 48. نروحو دوك منا لل solde. هذا و presque ال côté فيه غير ال solde برك. عندنا les chemises هذو ب100، هذو تاع 190 و 180. ها وكل ب150. بارطاجيونا البنات اللي راهي تتفرج، تبارطاجي برك فضلا وليس امرا. بارطاجيونا ال live هذا maximum. هذو ب150. ها 150 على بعضهم. ها هذو presque grande taille. شوفوا من ال vert هذه وروح اشفاو مليح. ها 40، 48، 50، 52، 54. هذو même grande taille pour les dames. كاين les dames يشتيو يلبسو les jupes ولا سروال carré ولا هذه تصلح معاه، تصلح مع حاجة عريضة، ما تجيش مع حاجة slim. عندنا شوميز هذه ثانية مليحة بزاف وهي تمشي، يام يديو فيها. هاي ب80 ألف برك، 80 mille برك. البس يا الزوالي. هذو ب150، أبقاو حبات برك. عندنا deux pièces هذا هاو ب100، انا نقلبوه ب80. عندنا تاع الدونتيل هذو ها ب100 ألف. les vestes classiques تاع نص بنص ها demi-saison تاع ب100. عندنا هذه هاي 50، 150. هذو 50، 50، 50، 50. نروحو دوك المليح دوك. هادو مليكاتات grande taille، انا كنا نبيعو فيهم واحد الوقت ب 180، راهم عندنا دوك ب 50,000. شنو يبقاو حبات برك، مش حبات، كل موديل زوج حبات ثلاثة، اي كاينة اي متوفرة. هام les couleurs تاعهم 50,000 برك، باطل يا مواطن. ها هادو الكل ب50. ها اش فيهم 50,000 دينار جزائري. روحو les ensembles عندنا، ها les ensembles نصوروهم هنا خير. عندنا هذا ب100 liquette و tricot او سروال، هذا ب150، هذا تاع 250 انا قلبناه ب190. ها شوفوا هكذا خير يبان. هذا فيه ال bordeaux وال rose وال bleu nuit، les tailles من 40 حتى ل 46، والسومة 190. عندنا هذا ب100، ها liquette وسروال 100,000 دينار جزائري. ومرحبا بكم. وال solde هذا متوفر، ما عندوش وقت محدد حتى نفاذ الكمية، تسمى في حدود الكمية، وين تخلص السلعة يسمى خلصت. وكون يجيب ربي السوق وان شاء الله ونخلصوا السلعة هذه، انا نزيدو نجيبو solde واحد اخر ان شاء الله. ومرحبا بكم وفرصة اخرى ان شاء الله. واي استفسار راسلونا على الخاص، وراني حطيت رقم الهاتف. مرحبا بكم في اي وقت، والسلام عليكم.